يا صباح النور وصباح الورد وصباح الياسمين وصباح كل شي زين. Alors البنات، لاحظتوا هاد الصيف هذا ماشي كل الصيفات، شنو الصيوف، ماشي بحال الصيف اللي داز. ويلي، كيفاش غادي نقولوا مجموعة الصيف؟ ماشي، je sais pas. ما ندخل directement في الموضوع. البنات، كيما كتشوفوا، بارطاجيت معكم Mykonos Summer، l'huile bronzante et la crème fixateur اللي كلشي احمق عليها. Aujourd'hui الناس كيكومونديو ليا la crème، رجعات ال quotidien ديالهم، الحمد لله. Mykonos Summer، وقسما بالله البنات ما بغيتش نحلف، هذا رزقي حلالي، بغيت نحلف عليه وانا صادقه. تنتبهر باشنو les commentaires اللي كيجيوني، وعندي عندي واحد le groupe اللي دايرة ديال فقط le retour ديال الناس. والله العلي العظيم الا كنحشم. علاش؟ لانه كنقول واو، pour une fois et pour la première fois اللي قدرت نخرج un produit ديالي دار هاد الضجة هادي وعجب ليا الناس. C'est très important. شوفوا، البيع راه كاين اللي كيبغي يبيع. انا نعطيكم واحد الحاجة وتاكدوا، البيع البنات، كاينين بزاف كنعرفهم كيحلوا، كيديروا une marque، كيبيعوا la quantité، صافي، on n'entend plus parler بعد على هذيك la marque. وبزاف كنشوفوهم، سواء معروفين ولا ما معروفين، سواء كيقولوا هذيك la marque ديالهم ولا ماشي ديالهم، المهم كيكريو واحد le produit، ما يجيوش الناس فين يبداو يهضروا عليه بالخايب ولا راه ما زوينش ولا il est pas efficace ولا هذا، حتى كتلاقيه هو كمل هذيك 10000 pièces ولا 5000 pièces وكيسالي الموضوع. L'histoire ديال Mykonos بدات من 2026 لما لا نهايه. ان شاء الله غادي نخليها لبنتي وبنت بنتي والسيرين والنيليا، وغادي نخليها، ça va être une société ديال la famille كيما Glamour و Designer ونينا. Ça va être الهرم، هرم ديال ال cosmétique. وعقلوا مزيان شنو كنقول لكم، وبيننا موعد plus tard dans 10 ans ان شاء الله، باذن الله الا بقينا حيين. داكشي باش حريصة جد جد الحرص على la production ديال ال produit، حريصة جد، ماشي بزاف، لواحد الدرجه، عرفتي، بالملي بالملي. عرفتي، كنشوف شي حوايج اللي كيقولوا لي كيفاش انت شفتيهم وحنا ما شفناهمش. Effectivement انا كنشوفهم parce que بغيت la perfection في ال produit. À la rigueur نقولوا ال packaging je m'en fous، ولكن بغيت كيفاش ديري ال produit يكون bon. ولكن اللي بهرني اكثر c'est que هاد كيفاش انا فكرت كيفاش نجيب les produits، كيفاش بغيتو، كيفاش شنو يدير، كيفاش. النقطة المهمه، سمعوا مزيان، انا نحيد هاد story. شوفوا البنات، النقطة المهمة هي انك تدي معاك، هذه هي النقطة المهمه، week-end وترجعي مبرونزيا. هذه هي النقطة المهمه، وهذا الشيء اللي غادي ندير معاكم انا، يا اما هاد ال week-end يا اما ال week-end prochain ان شاء الله باذن الله، باش نوريكم باللي pour Mykonos Summer، pour les gens qui ont des engagements، ما عندهمش الصيف كامل، عندهم un week-end، jeudi، vendredi، samedi، ولا vendredi، samedi، dimanche، عندك 3 ايام وبغيتي تبرونزاي، عندك Mykonos Summer، plus عندك l'hydratation، plus عندك كاع الحوايج اللي غادي يخليو لك une peau lisse et une peau douce من بعد bronzage، اللي هو la crème fixateur ديال la crème Mykonos Summer. هذا c'est un truc اللي ما تجيش تهضري عليه كاع نهائيا. OK، بزاف شي وحدين، les ennemis، اعداء النجاح، تا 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 تا, تا كيكتبوا لك انا علاش بغيت نمشي نخلي la marque فلانه وبغيت نجي نشري من عندك انت. هذا انا ما كنطلب من حتى شي وحده تشري من عندي، انا كنتسوق ال produit اللي فاش كتشري كترجعي انت عندي، parce que انا je sais ce que j'ai fabriqué، وانا je sais ce que j'ai، وانا je sais ce que je donne au client. يعني les autres marques كبار مولاهم. ما كانش محتاج مولاهم، مول الفلوس، مول الباكيه، ما كانش محتاج انه يخرج يشرح لك هو بقوة وبهكا كي insister انه c'est un produit qui mérite يكون عندك في دارك. C'est un produit que moi je prends la responsabilité عليه، الا ما عجبكش نرد لك فلوسك، OK. فالحمد لله ما عمرو حشمني، والله العلي العظيم وعزة جلالي الا بغيتي تقطع لي رزقي منه، عمرو حشمني. Les commentaires اللي كيوصلوني incroyables et je comprends aussi الفئة الاخرى اللي مازال ما شراتوش، لانه مازال ما جرباتوش، لانه فاش غتجربي غتشريه من عندي، ولا كنتي غتعاودي تسافري غادي تقطع لك ولا غادي يسالي لك، غادي تعاودي ترجعي تشريه من عندي، حيت غادي تبان لك la différence entre le produit ديالي اللي هو 100% marocain by سكينة Glamour et un produit international، حيت اي واحد واي produit عنده بدايه، وبداية ميكونوس سامر هي 2026. ف venez voir après dans 10 ans، dans 5 ans، فين غادي يكون ميكونوس سامر. هذه هي الحاجة اللي بغيت انا نقول لكم. اي حاجة كنبغي نوصلوا ليها ولا اي étage كنبغي نوصلوا ليه، كناخذوا الدروج، كتمشي درجه بدرجه، شوية بشويه، هادي بهادي، هادي بهادي. لربما العام الجاي ما تلقايش هذا ال packaging، لان شفت شنو داروا لي في ال packaging وما باقيش نلقى concurrent حدايا كيتسقل عند بجوج flacons بال même packaging. انا هاد العام خصصت راسي، يعني سامحت في بزاف ديال les collaborations وعطيت وقتي الميكونوس سامر. اللي قلت لكم سميت ميكونوس سامر juste السمية ديال la gamme d'été، اما السمية ديال la marque cosmétique Glamour راه ماشي هي هادي. راه soon غادي نحط لكم la page باش تعرفوا السمية اللي غادي تشمل كلشي. ميكونوس سامر، la marque ديال الشعر اللي غادي نحط لكم السمية ديالها، la marque ديال ال corps، la gamme ديال الشعر، la gamme ديال ال corps et la gamme ديال le visage et la gamme ديال les parties intimes. Chaque mois غادي يخرج un produit voire deux produits ان شاء الله باذن الله. هادشي كله c'est pas du blabla، هادشي un travail اللي ما يمكنش نجي انا نهضر فيه aujourd'hui الا ما كانش عندي une stratégie ولا un plan de travail اللي درتو عام وعامين. هذا صافي 2 ans voire 3 ans هادي نتوما كتسناني باش نخرج الحنه. Demain فاش غنخرج الحنة j'aurai plus besoin انني نعطيكم des explications شنو كدير، لانه déjà شنو دار. Déjà شفتو انا جاتني جرثومة المعدة و j'ai perdu 70% من شعري. Déjà عشت معكم، déjà موجده لكم الفيديوهات اللي شنو دارت لي الحنة والتشقيقه ديال الشعر ديالي، malgré que انه كان عندي مشكل في التشقيقه، كنحيد هذا زيد هادي selon شنو كاين في السوق. جمعت كاع هادوك اللي خدمت معاهم واللي ما خدمتش معاه، حطيت ال product ديالهم، حطيت ال produit ديالهم، جربت، جلست. يعني هادشي ما كيتدارش في نعست وفقت وعيطت laboratoire parce que عندي 10 المليون ولا 5 المليون وصاوب لي flacon وجيت بديت كنبيعو، جبت influenceuse عطيتها 20 mille ولا 30 mille وجات تهلل ليا. Non، histoire ديال cosmétique de Glamour c'est histoire اللي عندها حياه، عندها un vécu، عندها بزاف روبورتاج غادي يكون على la marque. عندي بزاف ما يتقال، عندي كيفاش خرجت من شعري من الازمة ديالي، اشنو كنت كندير، عندي بزاف، عندي histoire عند la marque ديالي. ما عنديش quelqu'un qui est derrière l'écran. اللي بغيت نشرح للناس، انا راه ماشي مولات الشكاره، انا مولات ال produit، انا اللي تعبت عليه وشفت les détails فيه وعرفت اشنو فيه وكيفاش وعلاش، وصدعت الراس ديال الدماغ ديال laboratoire ديالي، وكل نهار كنقول ليه لا زيد هادي، لا نقص لي هادي، لا هادي ما عجبتنيش، من الريحة ديالو، من la texture ديالو، من اشنو بيبقى، من ال touching ديالو مع الحوايج، من هادشي كله كان وراء الكواليس قبل ما انتي يوصلك ميكونوس. فهمتوا؟ انا ماشي وحده دارت une marque derrière l'écran وجات باش تهضر. انا كنهضر بوجه مكشوف وعلى عاتقي وعلى وجهي. انا اللي عرفتوني دائما كنبغي que la crème، حيت انا كنعيش la crème اللي عشتها براسي، درتها براسي، ما داروهاش ليا والديا، ما دارهاش ليا راجل، ما دار، انا درت راسي وكونت راسي براسي. فميكونوس ديالتي انا، فخورة انا ميكونوس ديالتي انا، وكانني كنقدمها لكم نتوما. واش كاينه شي وحده غادي تقدر تعبر على ال produit ديالها وعلى la réussite ديالها اكثر من هي براسها؟ Non. فداكشي باش ميكونوس سامر c'est histoire. ميكونوس سامر c'est pas n'importe quel produit جيت ودارتو شي وحده ولا juste باش او صافي اجي. Non، ميكونوس سامر تسنيت 15 عام باش درت ميكونوس سامر، 15 عام باش قلت aujourd'hui je suis prête انني ندير. ال cosmétique. Aujourd'hui عندي un bagage ديال ال cosmétique. Aujourd'hui les produits هاكا حبيبي ديالي، ها les produits. كاين شي produit ما عنديش؟ ما كاينش شي produit ما عنديش. هانتي ال produit ات مشتتين بحكم les produits américains، les produits coréens، العالم تاع الدنيا والدين، ديال الدنيا والدين جربتو. ما كاينش شي produit. عندي بلاكارات ديال les produits باقي مسدودين عندي. شوفوا، الحمد لله، ولكن من داكشي تعلمت انني ندير cosmétique. Restez connectés. دابا من بعد ميكونوس ديال l'huile bronzante et la crème fixateur اللي تاهي اللي كيما قلت لكم صالحه للرجال الدراري. Oui، je sais كنت قديتو من عندي وميرسي. الرجال اللي متبعيني تقدروا ديروا ميكونوس سمر. داكشي علاش كان dernièrement كن partager لكم باللي y a des hommes qui ont pris ميكونوس سمر من عندي وراه تقدروا ديروها، وغنخلي لكم عاوتاني le lien هنايا، راه كيوصلكم حتى للدار، حتى البيرو، حتى المحل. كنتو في كازا خذوا من عندي من غلامور بورغون ولا من Designer Store، ديالو Designer في الويز وسيروا جيبوه. كنتو في الرباط سيروا l'Univers Paradiscount ومرحبا بكم. كنتو nulle part عندكم هنايا le lien ومرحبا بكم. Je sais que كثرت عليكم. جات l'écran solaire. L'écran solaire اللي هي شي حاجة مهمة عندنا. الا كنتي كديري l'écran solaire وما كانش فيها هاد الشيء اللي كنقول لك، غير حطيها وخدي ميكونوس سامر l'écran solaire. كانت عندك شي وحده ساليها، انا كاينه في السوق اليوم وغدا وبعد غدا تتساليها وجربي عندي هادي وانت تحكمي. انا بغيتك انت تحكمي. البنات، les ميكونوس سامر écran solaire فيها les derniers filtres، les dernières générations de filtres ديال الوجه ديال اللي كيتحطوا في une crème ولا un écran solaire. اشنو هما هاد les filtres؟ الوجه اشنو كيحتاج؟ كلنا اشنو كنحتاجو؟ كنحتاجو داك ال glow، كنحتاجو haute protection فيها 50 SPF، كنحتاجو les UV، كاينه فيها ال UVA وال UV. فهادشي كلشي اللي جا مع l'écran solaire ديال ميكونوس سامر ما جاش من والو، حتى هو جا من واحد التجربة اللي انا جربت كلشي ما خليتها. هما تاني عندي 600 الف حاجه. انا نوريكم: ها الاول، ها الثاني، ها الثالث. هادشي كلشي c'est des produits اللي انا درتهم، اللي انا كنت كنديرهم. ها الرابع، ها الخامس، ها السادس. هادشي كلشي c'est des écrans solaires اللي منهم كانت تجربه واللي لقيت ان ما خايبينش. ما كنقول لكمش خايبين، ولكن كل واحد ناقصه شي حاجه، هي اللي كيبيض بزاف، هي اللي ما كاين. المهم فاش جيت خديت انا شفت هذاك الشيء كلشي وزدت des autres marques internationales وحطيتهم انا وال laboratoire ديالي وقلت لهم اشنو اللي ناقص في هادو؟ بغيت هادي يكون فيها كلشي. ف du coup درنا la dernière génération ديال les filtres في ميكونوس سامر écran solaire. المهم البنات، اكثر من هاد la texture، هانتي احسن من هاد la texture، من هاد l'efficacité، من هاد. ها نتوما شو، ها ها شو، شوفي اليوم، شوفي ضربات لصقت، ما كاينش هادشي. هذا فكرت حتى للرجال. الرجال aujourd'hui مساكن كيخرجوا بوجههم مكرفصين. الراجل كتكون عنده 40 عام، عنده les rides، عنده الوجه مكرفس. Non، علاش اختي الكوار؟ علاش اللبنانيين كيتهلاو في راسهم حتى المغاربة باكاصه عندنا؟ ها انت اختي شوفي، ما غادي تخلي لك. شوفوا البنات، الدراري، ما غادي تخلي لك حتى حاجه. La preuve، c'est que غادي نديرها، انتم سمعوني وخليكم معايا، غادي نديرها وغادي ندير فوق منها ال blush ديالي وغادي نخرج. ما بغيتش، بغيت ندير مايك. ها انتم البنات، كانني ما درت والو. Oui، كانني ما درت والو. اتحداك تكون عندك هاد la texture هكا اللي تقدري ديري فوق منها ال fond de teint. هاني غادي ندير ال fond de teint ديالي، انا غادي ندير ال fond de teint، هاني غادي ندير ال fond de teint هذا اللي كياخذ اللون. ها نتوما، هاني غادي ندير ال fond de teint ديالي، ما غاديش يرجع لي داك التحباب اللي كنلقاو في les écrans فاش كديري فوق منها ال fond de teint. ما غادي يرجع ليا والو. هاني درت ال fond de teint ديالي. ها نتوما، ها مكياجي خفيف ديال الصيف، ما كنبانش مجخلطه بزاف. ها الفريعه اختي. ها الفريع، قولي لي باللي ماشي الفريع هذا. Okay، غادي نحط ال fond de teint ديالي، غادي نشد ال blush. Okay، هانتوما غادي نشد ال blush. ها كيفاش غادي نخرج النهار كامل، الليل كامل. علاش غنجلس نلبق نلبق نلبق؟ Tu auras besoin de rien. دايرة la protection solaire ديالك، مبروتيجيا وجهك en même temps. شوفي، حتى الا كنتي في الخدمه، العيالات، الله يرضي عليكم، بارطاجيو à fond مع العيالات اللي تيطيبوا في الدار، les cuisinières اللي عندهم les restaurants، البنات اللي كيخدموا في les restaurants، البنات اللي نهار كامل وجههم قدام الفرارن. نتوما اللي بغيت خديها، لانه غادي ترحمي لي الوالدين، غادي ترحمي لي الوالدين. غنخلي لك le lien هنا، غادي ترحمي لي الوالدين. هاد الوجه اللي كتشوفي انا بلاره ما كيجيش من والو. Ah oui ma chérie، ما كيجيش من والو. انا كنحافظ على وجهي وكنعرف شنو كنحط لوجهي. هادي غادي تلقايها عندي مدى الحياه، حيت عرفت انا اشنو درت فيها. غتكوني انت خصني يا اختي درت l'écran Mykonos Summer ودرت فوق منها ال fond de teint ديالي، ديري انت اللي بغيتي، ودرت ال blush ديالي ونض نايضه، وانا دابا جاهزة نمشي نخدم مع راسي. Voilà، غادي نزيد واحد ال rouge à lèvres في الحمر، ما حتى جاني هاد اللي على الحمر هكا، basta. شوف، والله العلي العظيم اليوم عيطت لزينب، قلت لها البنات بغيت نجي لعندك، بغيت ندير البوتوكس وداكشي. Je suis en train de voir واش ندير ولا ما نديرش. صيفطوا لي التعاليق ديالكم. انا j'adore tout ce qu'elle fait زينب et tout. بغيت ندير، مشي ندير. ما تقولوش لي لا، انا مزوقه فيكم هانتوما خمس مشي. J'aime bien زينب داكشي اللي كدير. Les glamours، شنو باقي كتسني ما تكومونداش؟ 199 درهم. بغيتي تقولي لي 199 درهم، الا ما عجباتكش عيطي ليا، نمرتي راه كاينه في ال bio، وقولي لي سكينة بغيتك تردي لي، انا نصيفطها لك. شنو باقي كتسناي الا ما خديتيهاش؟ اول حاجة غادي تحيد لك les taches، ثاني حاجة غادي ترجع لك وجهك بلاره، ثالث حاجة غادي تعطيك haute protection، رابع حاجة واخا تكون عندك اش غنقول لك، تكون عندك l'âge اللي يكون عندك، خصك تبقاي ديري l'écran. L'écran شي حاجة اللي مهمه، ولكن l'écran solaire ديال Mykonos Summer ب la dernière génération ديال les filtres وب l'acide hyaluronique، je répète البنات، ب l'acide hyaluronique، ما غاديش تلقايها nulle part mis à part عند Mykonos Summer اللي هي by سكينة Glamour. كنتمنى ما طولتش عليكم هذا الصباح، ولكن راه فايقه شحنه على Mykonos Summer. انا هادي كنديها كنرميها معايا في الطوموبيل. عرفتوا علاش؟ كنديها الطوموبيل كيديوها لي، كنديها الطوموبيل كيديوها لي. كل تحيد لها الغلاقه. دابا ديك العكاريه اللي عجبتكم هاد السيمانة كلها اللي كنديرها، غادي نوريكم كيفاش. اول حاجة كناخذ هذا ديال ما عرفتش، المهم قلم وصافي. كناخذ كندير القلم traceur. فاش كندير traceur كنشد هذا نتاع Golden Rose numéro 18. Golden Rose خلصوني، ما بقيتش كنخدم معاهم. اي مرة كنخدم معاهم مرة لا. رائع. Voilà، ما كندير حتى حاجة اخرى من غير هادشي باش كنخرج هاد الايامات و basta. دابا بغينا نهضروا على واحد الحاجة اللي مهمة اللي كترجعني hyper sexy وكتعجبكم فيا وكتقولوا لي دائما علاش سكينة ما كتخليهاش. انا نقول لكم شنو هي les extensions. شوفوا، انا كندير les extensions مرة واحدة في العام، اللي ما كي abîmer وش ليا الشعر ديالي، اللي كي كنديرهم كنحيدهم وكنلقى شعري protégé. علاش كنديرهم؟ لانه كيعجبني هاد le look نتاع الشعر طويل et tout، style un peu خيطاناس مع le mode ديال ال style اللي كندير، مع ال teint ديالي، مع الماكياج، مع اش كنلبس، مع كي كنضعف، كيجيني زوين كلشي هادشي comme. ولكن الشعر ديال l'INSAP comme تاني. Alors البنات، هانتوما كيما كتشوفوا، انا كندير الشعر ديال l'INSAP، كنغسلو في الليل، كن boucler، كنضفرو، تندير ربعه الضفرات، ثلاثة ضفرات هنا وثلاثة ضفره ولا جوج هنا وجوج هنا، وكنخرج. C'est le meilleur. Les extensions البنات ديال l'INSAP كيعجبوني بهاد la qualité ديالهم. شوفوا البنات، ها انتم، زغبه بزغبه، الزغبه كتبقى كامله. والسر في هادشي هي طريقه التركيبة اللي كنديرهم عند ال huitième طبعا. وباش ما تقلبوش البنات، فاش تشوفوا l'INSAP، يقول لكم شي عند l'INSAP، في stickers، في الشعرة اللي كتلصق هنا راك مكتوبة L. هي راه عندها ses propres machines، عندها la colle ديالها، عندها داكشي ديالها. الناس الله يهديهم كيبقاو كيبيعوا باسم l'INSAP، mais ماشي هي l'INSAP، لانه هي certes انها غالية في السوق، ولكن elle est la meilleure. Sinon ما غاديش انا نديرها نلصقها في شعري. انتم كتعرفوني شحال كنخاف على شعري، العام كامل ما كندير ليه لا brushing لا والو، باش نجي نلصق ليه شعر ما هو هذاك. لا حبيبه ديالي، انا ما نخش عليه راسي نلصق ليه شعر اللي فاش كنحيدو كنكلكمو، كنخبيه حتى العام الجاي، كيبقى هاك تيدير. كنزيد عليه quelques mèches، هاك تيدير. الشعر كيس تحيدي وتعاودي تركبيه كيس. ف voilà، يعني بزاف البنات سولوني شنو دايرة من les extensions، واش شعرها. انا ماشي كدابه، انا كنديرهم في الصيف. D'ailleurs aujourd'hui عجبوني. علاش؟ لانه شوفوا، دويت لكم على الشامبون ديالي، ف même جاتني فرصة انني la marque ديالي في الشامبوان انني نجربها على les extensions. ها هي ce que ça donne، ها la brillance que ça donne على les extensions مع mes cheveux، حتى le masque، حتى كلشي. ها نتوما شوفوا البنات، vraiment après نتوما تقدروا تختاروا، parce que انا j'ai mélangé deux couleurs، تقدروا تختاروا اشنو بغيتو. هادو راه c'est deux couleurs باش يجيني un peu نهرس داك le noir ولا ديك la couleur foncée اللي موالفه كندير. فدرت deux couleurs نبان un peu شهيبه شهبه اللعبه، يعني الكلبه. Voilà، tout court. دروكا ما عليكم الا تواصلوا مع l'INSAP، هي غادي تقول لكم اشنو les points de vente ولا les salons اللي هي بايعه ليهم، parce que انا كن partager لكم la société، كن partager لكم la يعني la page ديال ال distributeur. ما كتبيعش هذيك la page، ما كتبيعش ب l'unité وما كتبيعش ال privé، كتبيع que ال professionnel. ولكن à travers هذيك la page نتوما كتقدروا تواصلوا معاهم ويعطوكم الصالونات اللي كيبيعوا فيهم l'INSAP في مراكش، في الرباط، في كذا. انا personnellement j'aime bien ال huitième et tout، et je trouve les meilleurs poseurs اللي كاينين في كازا c'est parmi les huit الدراري والبنات اللي كاينين في ال huitième. داكشي باش depuis 3 ans دروكا باش كندير l'INSAP، من البدايات ديالها كنديرهم عند ال huitième، لانه كيحيدوا ليا، تيديروا ليا la pose بطريقة زوينة وكيديروا ليا dépose بطريقة زوينه. ف voilà، je voulais partager ça معاكم. فهذا السر نتاع اشراقات وجمال glamour في الصيف. Bon، مازال ما سافرتش ولكن alors شوفوا. عاوتاني شوف. شنو؟ الحمقى، والله ما عندك العقل. لا، راه ماشي ما عنديش العقل. شوفوا البنات، عقلتوا على هاد la montre اللي كنت خديت؟ ما عمركم باقي شفتوني درتها. دارت لي الطياره، قالت لك والو، جيبي هذا اللون. قالت لي جيب لي. قالت لك والو. Voilà، لانه ما لقيتهاش اختي انايا في الجديد وداك الشيء، فهو جابها ليا. راه وحده اللي عندي هذه داتها. Exactement البنات. فهاد اللون، مازال الاخرين اللوان راه كيكونوا. اللوان راه كاينين. هادي راه sur commande. ونقصت المكانة ديالي لانه ضعافيت، راكم شفتوني ضعافيت. Du coup نقصها ليا، ها هي. ها هي، نقصنا عليها. OK، وشفت اختي عنده راه غنبلوكيه. شوف عاوتاني شنو جاب، ها انتم. ها انت، ها انت gourmette، ها. وها انتم شو الكورميطات. ها انت، ها انت. لا، وريني الخاتم، شوفوا. الخاتم، ها اللي البلغاري. عجبني، الخاتم هذا. هادشي راه original البنات، باش تعرفوا. شوفوا الخاتم عجبني، سطاني. هادو ولكن ما قدنيش. ولكن هذا ما قدنيش ها البنات. الخاتم diamant اللي بغاتها انت. شوفوا البنات، diamant، وخليت ليه الخاتم. زيد. سير هادو، نوري هادو. البنات، شوفوا هادو اللي بغات تزوج. alliance، ها اللي بغات تزوج. ناري على هاد demi-alliance. صح، كيفاش كبيرة. دايرين، شوفوا هادو. ها انت. البنات اللي بغات تزوج. اللي بغات شوف. تزوج، اللي بغاو يتزوجوا، ها انت. ها انتم، شوف. عطا الله الموديلات. شوفوا ال diamant قداش. اللي بغات تشوف. des prix très حجره raisonnables. وحده فيها carats. شوف. عطا الله des modèles. وخاتمي. ها هي، فين شوف، هو شوف. خاتمي؟ جوج carats، شوف. شوفوا جوج carats. حجره وحده جوج carats. Magnifique. خاتم كخليناه لتحت. خلينا لتحت. عقلتوا على خاتمي ديال ال diamant اللي كنت خديت من عنده؟ اش كيقولوا لك الناس؟ عليك، اقسم بالله الطيارة داروا لي عندك الخاتم بحال هذاك وانا ما لقيتوش، بقيت ما نقلب، الله ما لقيتو. راه ديتو ودرتي لي الصداع. ماشي درت لك الصداع، وانت بحال نتيا. دابا شوف هادشي ديال les diamants، دابا ما تيكونش عندنا stock كبير. Voilà، هادشي كتكون فيه une pièce، une pièce. استغلوا شي. انا مثلا كون كان جا شي ولد الحرام بغى يتزوج بيا دابا، جوجوني جوجوني، باش نقول يجي يشري لي هذا. ها انت. حيت جات عيب نلبس هذا عاوتاني او ها داود. انت اللي بغات تلبسي هذا كيلبس. انا تشوفوا الخاتم، شوفوا la brillance ديال الخاتم كيفاش كتجي. شوفي اختي، ها انت يا اختي، وتا حك دانون عنده. ها انتم. ها انتم، تحك دانون عنده، يلا شوف. الخير موجود، ها انت، ها البلدي اللي بغات البلدي. فراسكم باللي شركة دانون effectivement كتربح، وهذا هذا راه داير 10 د 11 المليون. مليون باش باعوا لينا. يلا شوف. لا، 11 سير. المليون. شوف شوف، ها اللي عندك. يا بلاتي بلاتي، زيد زيد وريهم. ويلي على الشمار بابا. شوف. بابا، ايوا شاش. أشنو؟ اش ما اختي اخويا، انا ما عندي فلوس، ما عندي فلوس. عندك فلوس، عرفتي شحال؟ غير 52 مليون والله. والله الا جيتي في هاد l'étage راه غادي، راه جاب الله ديال الحديد في شبابك. شوف. شوفوا. ولكن راه فيها شوفوا. صراحة شحال فيها الغرام؟ راه 500، بلاتي، 400 غرام. شوفوا البنات، 400 غرام، شوفوا. 400 غرام. الشمار. ولكن خدمه. هذا القديم، واش هذا القديم ولا لا. الجديد؟ لا، هذا الجديد صايبنا هذا. وداود حسن، بزاف الناس كتسحبهم ما بقيتيش كدير القديم. لا، القديم راه قليل، ما بقاش. ولكن باقي كديرو. باقي باقي. Voilà. واش يعني بغيتي؟ عندك les pièces نتاع القديم. غندير لك واحد الصورة على واحد الصورة جا الثاني، غنعطيك واحد ال pièce. شوفوا البنات، هادو سطوني هادو. حلقات. سطوني هاد الحلقات. شوفوا هادو راه هما المضمه اللي دار بها ال buzz ديال 100 مليون، ديال اللي بغى يشري ليا الراجل 50 ديالي. مليون. ماني ذاك الراجل. ما عرفتش شكون شنو. هات. ها هو صندوق، ها صندوق علي بابا بان باني عندي مولات الذهب، شوف. ها القديم. شوفي شوفي. شوف انا اللي مولات، ها. اش يقولوا لها هادو؟ دوك الشوكات، الشوكات. جميع الشراء نادر. النقافات. اللي كتبغي تنقف، اللي بغى يشري للمرا شي حاجه. هذا الشيء راه كيتغسل وكيتحط في les boîtes، كيولي كيسطي. دهازك من عند اوداود، دهازك بلدي باش يثبت لك الغرس. وداود. الله يعاون. خويا، راه الا ما داروا الدجاج في السطاح وشراو الدهب القديم، والله لا تثبت لهم الغرس والدجاج في السطاح. شوفوا البنات، شوف ويلي. يا ويلي. ساتر، هادشي القديم، اللي بغى القديم ها هو هنا، واللي بغى الجديد ها هو هنا. Magnifique magnifique. يا ساتر. هادشي ما جبتيهش ليا انا، هادشي ما نستاهلش. نادر نادر هادشي. ها انتم شوفوا البنات، glamour، اي حاجه. ها هو خاتمي، ماشي ها هو. ها هو خاتمي. هو هذا ختمه درتي لي عليها، عرفتي درتي لي عليها. شوفوا، تضربت واحد الضربة وهو يطيح ليا وانا ويقول طاحت لي منه هذيك حجره وقالت لي صايبوا عليك ان شاء الله. يصاوبوا لي. المهم اللي بغات هاد السطوارات هادو فيهم بزاف ديال الاشكالات، الموديلات، المهم. شوفوا البنات. هادشي جديد. البنات. اخر ما كاين. هادشي جديد وهادشي وهادشي البلدي، كلشي كاين. البنات، عندك الفلوس بغيتي تخبيهم ما تخليهمش، نقول لكم واحد الحاجه: الفلوس في البنكه ils ont pas la valeur، الفلوس في الذهب كيطلعوا. الفلوس عند داود. عند، والله حتى كنتقداو، حق الله. ايوا تاني عاوتاني دق ليا البينيسيلين. عطيني واحد الشيك، عطيني الشيكات، عطيني الشيكات. البينيسيلين شيك. حيت عرفتي علاش؟ حيت الفلوس كيمشيو في الخوا. تيقولها لي ديما، فلوسي كيمشي في الخوا، ولا مسكين تيقول لي راه جيت تقداي. اقسم بالله انا عارفك، عارف، اقسم. بغيت تقول لهم. شوف، ديما تنقول لك مثال بحالك، كتشدوا الفلوس كتخسر في الفلوس، السيكان. الماكله، دور هنا كيمشي لك الفلوس، فلوسك اللهم يمشيو في الذهب، اللهم نزيرك. تيزيرني. فلوسك واه، بز منك. تيزيرني. بز منك، جي خبي فلوسك، هذا هو النصيحة اللي نقول. دابا هذا المجي اللي جيت لعندو. كتبغيو تعيشوا. انت تنولي وحشياتي. ترى بزاف، شوف، ماشي كل شوية وخبي شويه، دورك يخبي لك الفلوس. شوفوا، دابا هادشي اللي حطيت عنده مشى ليا week-end كنت بغيت ندوزو في تغازو. ها انت عاوتاني، ها انت. ايوا، كنت بغيت نمشي نتشمش. دوزو في تماريز، بغيتي حاجه. كنت باغية نعاون يعني وزارة السياحة شي شويه. دابا راه كاين الجاليه، دابا خليهم حتى شهر 9. شوفوا البنات، الجاليه، بزاف البنات صحاباتي كيشوفوا الذهب عندي فاش كنمشي فرنسا، طاليان وتنسافر، تقول لي ذهبك واعر. راه الذهب في المغرب rien à voir avec l'Europe، باش نكونوا متفقين على هادشي. المغرب. المغرب، الذهب في المغرب واعر. اختي les glamour، شوفوا، انا كاينه مع الدكتورة الجميلة زينب بناني. Bonjour. شوفوا، انا كندير un passage ياك par an؟ Par an. Vraiment. Rappel. Un rappel، ما كنديرو كاع ال retouche parce que Non, كتحطي ليا sans. Parce que كتحط لي وجهي الطاولة طق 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 طق، تتقول لي سكتي، طق les vitamines، طق، كنمشي في حالي. اليوم ها انتم باش نوريكم، عندي les rides هنا، عندي les trucs هنا، عندي هذا، عندي وجدات لي. شنو بغيتي ديري دكتوره؟ On va faire juste un petit rafraîchissement du visage. On va lisser les rides frontales, ouvrir un petit peu le regard, les rides du lion. نديرو un petit peu les pommettes, les points lift. شويه. Donc, juste pour les lifter. Et hydratation, embellissement des lèvres. C'est tout. شتي هادشي كله كضربوا لي في 5 دقائق، كتقول لي نوضي، تنبدا تنقول لها امتى بتبان لي ال résultat. المهم، اللي بغيت نقول لكم، الدكتورة زينب بناني كاينه في كازا. شوفوا شحال الدبلومات، تبارك الله. فبزاف تيسولوني شنو كديري لوجهك. Bien sûr كندير les crèmes العام كامل، وكندير les soins العام كامل، وكندير ما عرفتش شنو، ولكن ماشي هادشي اللي كيخلي وجهي عندي داك ال glow وعندي داك هذاك الشيء، مكملات، فهمتوا؟ يعني من غير انا كديري les injections، باش ما يكذبوش عليكم، راه كلشي كيدق، راه اللي ما كتدق بالليل كتدق بالنهار. انتم فاش كنضحك عندي un regard اللي كيتسد، فاش كنجي عندها كتوسعوا لي شي شوية وكتحلوا لي شي شوية وكيتهز الوجه وكتبان عاوتاني الجمال، كنقعد الجمال باش ترجع السفر على الله ربما. المهم، الجالية المغربيه، علاش انا كنحط على الجالية المغربيه؟ هي اللي كتجلسني شهر 7 في المغرب، لانه هما اللي كيكونوا كيتبعوني العام كامل وكيبغيو ندير لهم تذكير. نتوما اللي كتدخلوا les médecins في l'Europe ما كيعرفوش الكناكن ديالنا، هاد الخناش نتاع المغاربة كيعرفوا لهم كل les médecins ديالنا، حيت حنا عندنا واحد حنا يعني la qualité de la peau ديالنا، les volumes اللي كنبغيو، كيفاش كيتخدم les lèvres، كيفاش هذا، كيفاش هادشي كله كيعرف un médecin مغربي. من بين les médecins اللي كاينين في كازا، voire اللي كاينين في المغرب. شوفوا، هادي c'est pas une collab، غير باش نعاود لكم، راه انا كل عام كنجي، c'est pas une collab. كانت une collab تلقاني كل شهر كنجي، كل شهرين. انا كنجي مرة في العام، c'est-à-dire كندير وجهي ما غنعطيهش ل n'importe qui. الحاجة الوحيدة اللي كنعطيها ولا ال médecin الوحيد اللي كنعطيه وجهي هو هذا، sachant que العام كامل، والله العظيم البنات، كيعيطوا لي les médecins، كنقول je vais pas tester. ما كنقولش هما خايبين، ولكن كنشوف انها هي العام كامل انها كتمشي للبلدان، كتقلب علينا على des produits، كتجيب لينا حوايج زوينين، حوايج كيكونوا خارجين في l'international مازال ما واصلينش كتلقيهم عندها. عندها les grandes marques، tu sais très bien que ما غاديش تخوي لك شي في شي. داكشي اللي كيبقاو اللي كنسمعوا داروا ليا، فعلوا ليا، tu sais l'amour. جيتكم حيت جيتكم، عقلتو داك العام فاش كنت درت لكم sperme ديال ال saumon؟ هاد العام ما عجبناش داك sperme، ما نقولش ما عجبناش، سالينا منه، parce que كل عام كاين الجديد. دابا l'ADN ديالو، دابا طلعنا niveau كتر، و l'ADN ديالو كاينه في واحد la marque سميتها Rejuran. انا غنصورها لكم البنات باش تعرفوا هاد العفريته شنو كتجيب. هادي سكرينيها ودخلي لجوجل ولا ChatGPT وهضري معايا من بعد. ما تهضريش معايا قبل، ما تجيش عندها قبل، تا تمشي وسولي على راسك. وهذا Juvederm باش تعرفوا باش كتخدم. يعني ضروري ما كتشوفي ال médecin كيحط لك البلاطو قدام، كتشوفيه باش كيخدم. هذه بعدا الحاجة الاولى اللي كاينه عند زين. الحاجة الثانيه، تكون عفريته كتمشي عند دوك الكويريين ودوك الميريكان وداك الشيء، كتطلق كدور هازه باليزه وكدير les formations. هي اغلبية الوقت ما كتكونش، داكشي علاش اصلا ما مسالياش لينا، ما كتكونش. داكشي علاش فاش كتكون شديها. بحال دابا شحال وانا كنتسناك، دازت الميريكان. مشيتي للمكسيك، دوزتي الماتش، دارت لينا l'écran ديالها، تبارك الله، راه شفت. J'avais ça. Magnifique. اشنو اخر؟ كنتي في شي بلاصة اخرى؟ Je pense. Japon ولا ما عرفت، ال Japon اللي خلا، مشات لبالي. كل نوبه كتمشي بلاصة وكتمشي des conférences اللي كيكونوا ديال هادشي نتاع les médecins d'esthétique وداكشي نتاع دوك دوك دوك، c'est-à-dire كل بنت عندها bagage في الدماغ ديالها، ماشي un médecin اللي سد عليه دوك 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 دوك، ما وصلتش les générations من les générations اللي كاينين. حنا بينا الجديد، انا اختي بنت الجديد، هما يقراو وانا ندق، هما يقراو وانا ندق، حتى نشوفوا فين بيوصلوا. المهم ما غاديش نطول عليكم، صافي، انا راه واجده، وجهي واجد، دقوني نتكاو. الله، انا كنفرح، زيتي هادي واجدة بنت الحرام، انا وياها ديما. والله البنات c'est pas une collab، انا كنعاود نقسم لكم بالله c'est pas une collab، c'est un partage trop sincère. ويلي بغيت ندير لكم collab على وجهي، والله واخا يعطوني ما القارون اما ندير لكم collab بوجهي، وجهي خسر عليه الاموال الطائله. اش منك يا فاني موكول يا فاني مشروب يا فاني مدقوق يا فيتامينات باش نعطي له لشي حد اللي ما non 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 non، انا اسفه، كلشي على العكر. Commence par les lèvres. لا، خليهم هما الاخرين. On commence par le botox. خاصني هنا يتحلي يتهز هكا. انتم شفتوا، تقولوا لي ما عندي والو، تبعوا ال story. انتم هنا بيولي هكا عاوتاني داكشي نتاع بنات العشرينات. انا وياكم الزمن طويل. البنات، انا الا ما درتش هاد حدا العينين هنايا من جيتي باش ouvrir le regard تيطيح ليا au bout d'un an، صافي الوجه ديالك كيولي طايح، زوين ما كنقولوش خايب، ولكن كنولي طايح ليا le regard. داكشي باش restez connectés. بسم الله، اش قلتي؟ On a fait des points lift. بحال un support, comme ça même si tu maigris, la pommette ما تطيحش. Regarde là, il y a de la lumière, là il y a rien. Regarde là, il y a rien. C'est vrai que طايحة ليا. En fait, tu as la joue, mais tu as pas l'effet pommette. هو دروكا j'ai la joue، j'ai les pommettes، فين غتشدوني باقي؟ ايوا. Vas-y. شوف شحال خسر على وجهي، ويجي شي بركيبي يقول لك هو هو. شوف بعدا الالام والدم كتشرشر، وحنا باقيين عاطين وجهنا للطبيب، ويجي يقول لك كتكثري على راسك. وما ماشي على راسي وعلى العالم. Restez connectés البنات. بصح عرفتي العيالات زمان كانوا كيشريو شي ذهب، شي تكشيطه، شي حاجه، حنا كندكو الوجه كنوليو فريشكات. تا خويا في دا الجمال، ها انت اختي، ها الجمال هذا هو. شوفوا، c'est normal parce que انا عندي الدم سخون، باش تعرفوا ما كنخبيش عليكم داكشي اللي كيخبيو عليكم les influenceuses الاخرين ولا les médecins اخرين. Ça c'est une réaction normale، لانه le produit اللي كان injecté déjà ما غتلقاوش في حتى شي بلاصة من غير عند الدكتور بناني، وكيبقى عام l'effet ديالو. اشنو كيبقى الدور ديالي انا من بعد؟ ندير صابون زوين، نغسل وجهي، ندير روتين ديالي ديال الصباح زوين، ديال الليل زوين. Déjà les bases خدماتهم ليا ال médecin، وندير شوية الرياضة الا ساليت ودرت الفلوس وساليت. J'adore. عشقي في ذا الجمال. زيدوا زيدوا هذا الدم اللي كتشرشر على 80 مليون المغاربه. شتو déjà بدا كيعطي ودرت les sillons، مهمين جدا بالنسبة للبنات اللي كيكونوا كيضعفوا من الوجه وكيكون عندهم هاد الحفرة هنايا، كيضحكوا كيبان لك الوجه هكا، ف ما كيبقاش يولي الوجه هكا فاش كتعمري les sillons. دابا كتجي العفيريته الاخرى صاحبتي. وتدير لي la crème ديال réparatrice. انت اختي الوجه تقولي عندي 16، ما شاء الله. Alors هضرت مع ال médecin على قبل le cou، parce que حتى le cou كانت دارت لي واحد la méthode، وقلنا فاش نرجع ندير les retouches غادي نعاود ندير le cou ديالي، parce que صافي يعني كما قلت لكم عام هادي، نتوما كي كتشوف فيه les rides. شفتوا؟ سمحوا لي البنات لانه غنهضر معكم شوية وانا هازه راسي من بعد البوتوكس وهاد الفيتامين اللي درت، هاد la dernière génération اللي جابت لينا الدكتور. شنو بغيت تقولي لهم؟ Alors, on a fait le Réjuran. C'est de l'ADN du saumon, dernière génération. Alors, ce qu'il va faire, ça va régénérer tes cellules, ça va réparer les cicatrices, tu as des cicatrices d'acné, d'accord؟ Ça va produire du collagène, ça va raffermir la peau. Donc, normalement, l'effet, c'est après trois séances. Chaque 3 semaines, on fait une séance. C'est l'effet glass skin coréen. Le glass skin coréen, c'est le Réjuran. D'accord. وهاد الطريقة اللي كيخرج بها الوجه هكا بحال مثقب، après 24 heures صافي كيبرد؟ Quelques heures. Voilà، المهم البنات، le soir tu n'auras rien généralement. Alors غير باش تعرفوا البنات، هاد التقيبات اللي كتشوفوا راه d'ici بالليل. Voilà شنو خدمنا. خدمنا شوية البوتوكس، خدمات ليا العين وداكشي، هزات ليا. نتوما كما كتشوفوا غادي ترجعوا. Alors انتم البنات كما كتشوفوا غنبدا لكم شنو درت وترجعوا la story الاولى، غير بان لكم ال visage كان مسدود شوية le regard ديالي. En fait, l'effet, c'est pas, on voit pas l'effet sur place. L'effet, c'est à partir du troisième jour. اي ولكن لا، ولكن كي كتحطيه نتيا، parce que الحوير ديالك باش ما Il est concentré. L'effet, normalement, on le voit à partir du troisième. شوفوا حار كي البزار، هذيك concentré à la française، ما كاين والو، كاين حار كي البزار. باش كيبقى لك، حيت بزاف البنات كيديروا البوتوكس كيخرجوا من عند ال médecin 3 semaines après ما عندهمش. Normalement البوتوكس 3 semaines، normalement البوتوكس 3 semaines كيولي صافي كيشد بلاصتو، كيكون مزيان. كيقول لك سكينة حنا راه درنا البوتوكس. Vous allez voir، الناس اللي وقع لهم هادشي partagez معايا l'expérience ديالكم، غادي نبارطاجيها مع ال médecin. اول حاجة ما كنمشيوش للحمام هاد السيمانة كامله، ثاني حاجة راسنا كيبقى مهزوز، ثالث حاجة الحطه. كل médecin فين كيدق وكل médecin باش كيدق exactement. Voilà اللي بغيت نقول لكم البنات، c'est que فاش كتمشي عند un médecin مثلا، un médecin كيقول لك البوتوكس ب 1000 درهم، je te donne juste un exemple banal، un autre médecin كيقول لك انا غندير لك غير 500. راه ما يمكنش le même produit واحد كيديرو ب 500، واحد كيديرو ب 1000 درهم، impossible. علاش؟ لانه la quantité اللي كيدير لك هذاك ماشي اللي كيدير لك هذاك. Et du coup نتيا tu t'attends ان البوتوكس ديالك باش يبقى 6 mois، 8 mois، انت كدوزي به un mois كيبدا كيمشي. Déjà انت tu traites mal وجهك، كتمشي للحمام، السخونيه، تا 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 et cetera. دروك الشمس، n'oublie pas انا ما مسافراش، حيت ما مسافراش ما exposer وجهي للشمس، ما بغيتش. داكشي باش كنجي، داكشي باش جيت درت la séance ديالي. ف il faut toujours choisir le médecin اللي كيدير les quantités qu'il faut. عاوتاني ما كنديروش quantité اللي كتكون زايده، que ce soit في الفيلر ولا في هذا. المهم هادشي كله راه c'est pas une collab، الله يخليكم، راه غير باش تقعدوا ليا الجمال ضد الرجال. نوضوا تقعدوا دقوا الوجه. هنا نتقدم بشكر الدكتورة الجميلة. Merci beaucoup، merci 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 merci. طبعا زينب بناني ماشي اول ما كنجي عندها، راه معروفة في كازا والبنات اللي كيجيو من الامارات، البنات اللي كيجيو من الجالية كامله، كنعرفكم كي كتتبعونا حنا les influenceuses اللي كاينين في المغرب وكتبغيو des adresses، فعندكم هاد l'adresse هادي، خذوا rendez-vous. لا ال médecin ما كتكونش، je sais pas شحال عاوتاني غادي تعطينا عاوتاني واحد السيمانة ولا جوج، pop غادي تسافر، ما كتكونش. Et quand je vous dis ما كتكونش، ماشي زعما راه ما كتكونش. انا تسنيتها شي un mois et demi ولا دروكا شحال ولا لا انت لا منين من الماتشات من le match. حتى لهذاك lundi كنت غادي نجي وكان عندي un truc وعاد جيت، راني حاسبه. خاصنا. المهم bisous، خليو لي التعاليق ديالكم مهمين عندي باش تقولوا لي كيفاش جاكم الدقيقة ديال الوجه والاختيار ديال الدكتورة للفيتامين اللي اختارات معايا، وانتم محترمين راني دق الوجه. هضروا معايا نتوما محترميني. Attention. J'adore الخدمة ديالها vraiment. شوفوا des trucs بحال ما هكا البنات، ما كنقدرش بحال انا في les opérations الكبار et tout ça مع الدكتور بن موسى، توجهي مع الدكتور بن موسى. Mais vu qu'aujourd'hui يعني ça fait 2 mois que je suis à Casa، ما نقدرش، باقي خصني يكون عندي ال repère ديالي هنايا في الدفار، في الرموش، في الحمام. كنت كنمشي حتى لمراكش، كنقول لا، انا عندي ناس في مراكش. Ça y est, ça va faire 6 ans وانا دابا هنايا، 5 ans من المشكل دابا من 2022، voilà، من 2022 وانا في كازا. Ça y est، ولات حياتي في كازا، رزقي الحمد لله في كازا، مع الناس ديال كازا فنين كيبغيوني، ناس غزالين ديال كازا، رزق فيه زوين. ف بديت كندير بلاصتي. انا اسفه، نقول لكم البنات واحد الحاجه، والله ما غادي تثيقوا، قسما بالله ما غادي تثيقوا. J'avais toujours واحد، عرفتي داك الاحساس اللي كيجيك نتاع ان ma vie غتكون في هذه المدينه، ما عرفتش علاش. Sachant que، سمعوا، نقول لكم واحد الحاجه، aujourd'hui انا j'ai يعني كتب داري في مراكش، كان يعني je donne plus في les trucs اللي نقدروا نقولوا الركيزة في مراكش، ولكن انا je sens، ما عرفتش علاش، باللي غادي تكون حياتي اكثر هنايا، وباللي باقي غادي نشري داري هنايا ولا فيلتي هنايا، وباقي غادي نت installa هنايا، وقدر باقي غنتزوج هنايا. ما عرفتش، انا pure مراكشيه، بنت المدينة القديمه، وعرفتي باش تخرجي من مراكش هي من مراكش وتخرجيها لمدينة اخرى، من غير مراكشيات كتلقيهم في الغربه. حنا المراكشيات كتلقينا بزاف في الغربه، ولكن هي صعيب، قليل فاش كتدخل عندي شي cliente تقول لي راه انا مراكشيه، راه عايشه حتى انا هنا ولا مجوجه، mais ما كنتصادفش معاهم انايا. يقدروا يكونوا ولكن ما كنتصادفش معاهم. المهم، ما عرفتش علاش كنعاود لكم هادشي، كنعاود لكم داكشي الاحاسيس، داكشي المتخلطه ديال البصله السيسائيه ديال المخ والمخيخ، هادشي اللي كنعاود لكم. المهم، خصني نبقى هازه راسي هكا. قالت لي حتى samedi وما نغسلش في الحمام وداك السوا، مهمة صعبه. ايوا، المهم هادشي اللي كاين، وما exposaش للشمس. لا، انا ما exposيش للشمس، انا اصلا كندير l'écran ديال Glamour اللي هي ميكونوس سامر، ما exposياش للشمس. ولكن البنات نقول لكم، بحال الحمق كندخل من هنا ونقول لكم، ولكن البنات نقول لكم واحد الحاجه، راه انا je suis fière de moi بميكونوس سامر. وحق البنات، منين ما درت تلقى des commentaires زوينين، des photos كيصيفطوهم لي الناس. J'arrive pas à partager معكم كلشي. عرفتوا الانستغرام فاش كت partager عليه كلشي tout et n'importe quoi، راه كيهبط لك ال reach، باش تعرفوها. ف voilà، هادشي اللي كاين. المهم، انا في كازا، مدوزه الصيف في كازا. الايام، الله يرحمك امي ويوليك برحمة الله، كنا كنجيو لكازا، كتقدى لينا مسكينه ونرجعو، تقدى لنا حوايج المدرسة والشكارات، حيت ما صغيرة كنت انا باقي كنهز الشكاره. اما كون دابا كون بقات امي الله يرحمها ويولي رحمه الله، نعيشها فوق السحاب، كون هنا جالسة حدايا، ما نفكر نتزوج، ما نفكر ندير، ما بغيت والو، بغيت امي والله. عرفتي زعما c'est واحد الجرح ما يحس به اللي مضروب بحالي. ما بغيت والو، الدنيا ما لها طعم البنات، الدنيا ما لها طعم بدون ام، ما لها طعم بدون ام ودون اب ودون، وخصوصا الام. وما طيب ليك خلاتني الخدامات، وحده تشفرني، وحده توكلني، وحده تسبني، وحده والله تحت ما لقى كيبغى. غير باش نقول لكم، انسان هو كيعيش، ها هو هاز الحديد، ها هو عنده فلوس، ولكن كاين واحد الالم. D'ailleurs البنات، نسيت ما قلت لكم، شهرزاد راه في الميريكان، راه مشات بنيتك وبنتي حبيبتي، راه مشات للميريكان وراه وصلات وعجباتها وعجبها و j'étais contente. البارح عيطات لي، قالت لي maman je suis arrivée، قالت لي كلشي كيهضر ب l'anglais، وقالت لي maman tu avais raison. خاصني il a fallu que je me concentre على l'anglais ديالي باش ما نطيحش في هاد ال cas هادي. قلت لها je t'ai envoyée là-bas باش تكون انت مسرحه لك. قلت لها دابا تعلمي، صيفطك هاد النوبه وصيفطك في ال vacances، حيت ما شدتهاش ليا في المدرسه، واش elle est pas concentrée ولا ما عرفتش. كتهضر quelques mots، تبقى عليا اي اي اكثر من اي ديالي. ولا ما بغيت نخلي هاد الامبراطورية الا ما شدتها هي ب l'anglais وبالفرونسي وبالقرايه الكبيرة وب les diplômes كبار نتاع ال marketing وداك الشيء. خصها تجيب تزيدني شي على شي. خصها dans 3 ans ça y est تجي تبدا تكتب لي ستيلو وتمشي تجي لي لقاءات، تخرج لي une marque ديالها. اللي ما قدرت نديرها انا بالقرايه تقدر ديرها هي، ولا قدرت انا. المهم ندير تكون عندها une base ان شاء الله اللي تكون موجوده، الطبق اللي يكون موجود اللي تبدا به حتى هي وتكمل المسيرة ديالها. ونجلس انايا، نجلس يا لاله، ما كاين لك هز والنشاط. هادشي اللي عطا، هادشي اللي عطا، هادشي اللي عطا. سولوني سولوني واش انا مرا زوين. غلامورات، بغيت نجاوبكم جواب جماعي. لقيتوني دروكا كنسمع les avis ديالكم par audio، البنات اللي صيفطوا les audios، البنات اللي صيفطوا les messages، كنقرا parce que خصني نخلي راسي كما قلت لكم هكا. اش غنقول لكم؟ والله العلي العظيم البنات، انا كنشكر الله ان عمرني ربي ما حشمني معاكم، وشكرا لكم نتوما وانكم يعني كتاخذوا من وقتكم وكتقدروا ديروا des audios فيهم une minute. D'ailleurs انا نقول لكم، انا كانوا عندي deux téléphones، ما كنقدرش اختي على deux téléphones، كنصنع الزواق، ما كنقدرش عليه. غنرد التليفون الاخر باش نسمعكم les audios، باش تسمعوا وباش نوريكم les messages ونوريكم les avis ونوريكم الناس شنو كتكتب، لانه ما عرفتش كيفاش كي enregistrer.